تخيل معايا يا صديقي انك تكون ماشي في شارع البرد فيه شديد جدا والجو مطر ورعد، وانت ماشي يا صديقي قابلك راجل عجوز لابس هدوم خفيفه، فتقف وتساله هو انت مش بردان؟ ومن هنا يا صديقي بدات الحكايه فيها وعد بسيط ولكن نهايتها ما كانش حد يتوقعها. انا اخوك مصطفى ودي قناه نوستازون. بتبدأ قصتنا مع شاب مليونير بيكون ماشي في الشارع، الجو بارد جدا والأمطار بتكون مغرقة الدنيا كلها، وفجأة بيشوف راجل عجوز فقير قاعد على الرصيف ولابس هدوم خفيفة جدا. فالمليونير بصله وقال له هو انت مش بردان؟ ازاي قاعد في الجو ده وبالهدوم دي؟ فرد عليه العجوز وقال له انا ما عنديش هدوم تانية البسها وجسمي اتعود على البرد. فطبعا المليونير حس بالشفقة عليه وقال له طيب استناني هنا، انا بيتي قريب، هروح اجيب لك هدوم تدفيك وهرجع لك تاني. فرح الراجل العجوز جدا وقال له حاضر هستناك. وفعلا المليونير كمل طريقه لحد ما وصل بيته، ولكن اول ما دخل انشغل في كام حاجة ونسي الراجل العجوز. تاني يوم الصبح افتكر وعده للراجل العجوز ونزل بسرعة علشان يدور عليه وكمان يعتذر له ويديله الهدوم اللي وعده بيها. ولكن اول ما وصل للمكان اتصدم من اللي شافه، لقى الراجل العجوز متجمد من البرد وفارق الحياة. ولكن الاصعب من كده ان الراجل العجوز كان ماسك في ايده رسالة مكتوب فيها لما ما كانش عندي هدوم تدفيني كنت قادر اقاوم البرد لان كنت متعود عليه، لكن لما جيت ووعدتني انك هتجيب لي هدوم تدفيني انا صدقتك وتعلقت بوعدك، وساعتها فقدت القدرة على اني اقاوم البرد. القصة دي بتعلمنا حاجة مهمة جدا، ان اوقات الوعد اللي انت شايفه انه بسيط ومش مهم ممكن يكون بالنسبة لشخص تاني هو كل الامل اللي عنده. فما توعدش حد بوعد الا لو انت فعلا مستعد انك توفي بوعدك، ان ممكن تكون نسيت وعدك في لحظة لكن الشخص اللي انت وعدته ممكن يفضل مستنيك طول العمر. ودي يا صديقي كانت القصة بتاعتنا، وهدفنا من القصة ان انت ما توعدش اي حد ولا تعشم اي حد بحاجة الا اذا كنت انت قادر توفي بالوعد، او ان انت قادر توفي بالعشم اللي انت عشمته له. لان انت ممكن في لحظة كده تقول له انا هعمل كذا، هساعدك في كذا، هعمل لك كذا، وفي الاخر تنشغل باي حاجة او تنسى، وهو خد الكلام بتاعك واعتمد وخلاص، يعني هو بقى حاطط كل امله على الوعد بتاعك. فبلاش تكسر بخاطر حد. ودي كانت نهاية قصتنا يا صديقي، اتمنى ان انت تكون استفدت من الفيديو، وهدفنا ان انت ما توعدش حد ولا تعشم اي حد بحاجة انت مش هتقدر تعملها. متنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو انت مش مشترك في القناة، واشوفك فيديو جديد. سلام.